كانش يقلب نازل يلعب، لقى بسكوتة جنب الحيطة، خدها وكلها. قال يا بطني هتموتني، حرم ياكل حاجة من الأرض. شاطر، بس انت ليه أخدت البسكوت؟ ليه ما جيتش وديتها؟ وانت عارف ان انا بحب البسكوت ده، انت بارد. هاتي البسكوت، انا لسه عملت البسكوت. هاتي البسكوت. هاي جايز، كل سنة وانتم طيبين، معاكم فرحة الفرحانة. كل واحد يكتب لي عمل ايه في العيد. انا عن نفسي روحت السينما وبيت مع تيتا وصليت العيد، والنهاردة اخر يوم العيد. انت يا بنت انت وهي كفايه قاعده على التليفون لغايه دلوقتي. يلا قوموا لموا مزينه رمضان ونمسحوها وننضفوها. ونمسحها ليه يا ماما طالما هنرميها؟ مين اللي قال اللي احنا هنرميها؟ مين اللي قال؟ امال هنعمل بيها ايه؟ هنشيلها للسنه الجايه. يا ماما كنا رميناها، والسنه الجايه نشتري زينه جديده. انت عارفه الزينه دي السنه الجايه تبقى بكام؟ السنه الجايه بتزيد، كل سنه بتزيد، كل سنه بتزيد الضعف. هو احنا لاقيين الفلوس بتاعت الزينه دي في الشارع؟ اخدناها وجبنا الزينه؟ لا طبعا، ابوكوا شقيان وتعبان عشان يجيبها. السنة دي كانت غالية ومولعة نار، ورغم كده بابا برضو ادانا فلوس عشان نجيب زينة رمضان وفرحنا وما خليناش محرومين من حاجة. يلا يا حبيبي عشان نقوم نلم الزينة وننضفها ونشيلها للسنة الجاية. ماشي يا فرحة، يلا بينا. تم الشهر بدري والأيام بتجري، والله لسه بدري، والله يا شهر الصيام، والله لسه بدري، والله يا شهر الصيام. يا عيني علينا، يا عيني علينا احنا البنات. ترويق وتعليم زينة قبل رمضان، وترويق البيت، وبعد رمضان نشيل الزينة نمسحها ونعوقها. يا عيني يا عيني يا عيني يا البنات، بنغسل وطبخ ومفيش حلويات. وانا كمان يا ماما شلت كل الفوانيس بتاعتي عشان اشيلها للسنة الجاية، وكمان شلت تابلتي حبيبتي. برافو عليك يا سوسو يا شطوره. مالك الكرتونه يا ماما؟ ايه ده فانوس نور حبيبي اتوحشني. سلام يا تابلتي، اخد طبوله اطبل عليها. يا بنتي يا توتو، اي لعبة قبل ما نشيلها لازم نطلع منها الحجارة. هاتيلي مفك صليبة بسرعة. اهو يا توتو، بصي يا بنتي يا توتو، بنطلع الحجاية كده منه عشان لو الحجاية قعدت فيه بيبوس. نركبه كده في المسمار تاني. خلي بالك بقى عشان المسمار صغير، لو وقع مش هتعرفي تجيبيه. هو عاملني ايه
سلام يا فتوتة. يا سلام يا سلام. ايه رأيك هلال يا غزال يا غزال؟ ليس حلال. انا قلت ايه؟ سلام يا سلام. سلام. كل سنة وانتم طيبين يا حبايبي، ونعاد عليكم الايام بخير، وكل سنة واحنا مع بعض، وما تنسوش بقى تعملونا لايك واشتراك يا حبايبي. سلام. يلا يا سوسو.